اليوم يا جماعة الخير نبي نسوي كبسة إن شاء الله. أول شي غسلنا اللحم وحطينا عليه موية من الحنفية عادية. ممتاز. الحين بنحطه على النار قلبة واحدة بس لين يطلع الزفر. نشيل الزفر وبعدين نطش الموية كامل، وبعدها يطلع النور السلامة نسوي حمسة بالشحم وبالبصل والبهارات. ممتاز، ونضبط كبستنا إن شاء الله. خلوكم معنا. على كثر ما غسلناه ونظفناه إلا إنه طلع. تشوفون هذا كله الدم اللي موجود في عروق الذبيحة، هذه لازم يطلع. إذا ما طلع يسبب لك رائحة كريهة وطعم سيء جدا جدا. الحين احنا راح نستغني عن المويه هذا كله. ليش؟ نبغى نسوي حمسة بصل وشحم وثوم وكذا. خلوكم معنا بشرح لكم كل شيء. الحين بستغني عن الماء هذا كامل، راح نرميه المويه هذا. الحين يا جماعة الخير نزلنا الشحم، استغنينا عن المويه كامل. حطينا الشحم نخليه لين يطلع الزيت وبعدين ننزل عليه البصل. شوفوا جمال اللحم الآن نظيف وأبيض ما شاء الله تبارك الله. تشوفون كيف بياض اللحم، الزفر والدم اللي فيه كامل طلع مع أول قلبه من الماء المغلي. ممتاز. الحين خلاص جاهز، نكشن كشنة بسيطة وننزل اللحم إن شاء الله. وطلع الزيت ما شاء الله تبارك الله. الآن ننزل البصل كذلك هيل ثوم وعويدي وكذلك قرفة فقط، كلها بهارات عسل. ننزلها جميع ونحمسها. شوفوا الجمال ما شاء الله. الحين ننزل اللحم بعد ما غسلناه ما شاء الله. هذا الكبد والقلب والكلاوي ما شاء الله. الحين نحمسها بس، نحركها مع الحمسة شويات ونرجع لكم. شوفون كيف الحمسة، شوفون كيف اللون الذهبي كذا. خلاص ننزل اللحم ونحمسها مع البهارات هذه والزيت والشحم لين يتغير لونه، بعدين نحط عليه المويه. الحين ما شاء الله تبارك الله أخذ نكهة الحمسة اللي احنا حمسناها. الحين نضيف عليه المويه. ضروري ان المويه يكون حار، الحين لازم يكون حار. لكن في كذا ما شاء الله تبارك الله بمجرد انه خلاص يقلب تكتم عليه على حسب حجم الذبيحة. ذبيحتك كبيرة من 40 دقيقة إلى ساعة، ذبيحتك صغيرة زي ذبيحتنا هذه من 25 إلى 30 كحد أقصى. ما شاء الله تبارك الله استوى. شوفوا كيف كل حبة لحالها ما شاء الله.